سلام، ارواحوا معايا نديرو عجة المرقاز. جيبوا كمية المرقاز اللي عندكم وقلوها. انا بدلت المقله اللي قليت فيها وجبت طاجين، درت فيه شوية من هذيك الزيت اللي طلقها المرقاز، رابيت ثلاثة طوماطيش وزوج سنات ثوم وحطيتهم يتقلاو. درت على راس المغرف صغيرة شوية ملح، فلفل الكحل وعكري، مغرف صغيرة معمره عكري، ومغرف صغيرة طماطم مصبره. حطيت حبه فلفل قناوه صغيرة مغلوقه، غطيت عليهم وخليتهم يتقلاو. بعد ما تقلات الطوماطيش حطيت لداخل المرقاز، ستفوه لداخل كما تحبوا، ونحيت الحبة تاع فلفل القناوه. درت شوية ما في هذاك الطبسي ومرقت به شوية برك، غير باش ما تنشفش الطوماطيش. غطيت عليهم خليتهم يتجمروا، وفقست 4 حبات تاع بيض، ولكن ماشي فوق، ما ديروهمش فوق المرقاز، ديروهم في la sauce. درت لهم شوية ملح وحليتهم، حليت هذاك الصفر، عاودت غلقت عليهم وخليتهم حتى طابو. جات بزاف بنينه.